السلام عليكم. اعذروني انه بكتر اجزاء، بس بشتغل انا على 5 دقايق مشان اللي بده يسحبه على موبايله مقطع الفيديو يكون صغير وما ياخد حجم مع منه. لذلك بجزء انا كل مقطع فيديو ما يقارب 4 ل5 دقايق. هلا بيجي تكبير هاي النقطة، باخد 7 ملي فاصلة 7، ننسخ تمشي، بعطيه copy copy copy. هاي يفترض ما تكون grading، نلغيها. نيجي للنقطة الأخيرة بعطيها copy. هون نكبر نفس النقطة كمان 7، copy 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 copy. بيجي لهون وباخد 8 مثل ما أخدنا الصدر بالجنب. هلا عنا هون نحن هاي النقطة لازم تكون نازلة نص سنتي فرق طول السرج بين القياس لقياس. كمان هاي مشان تعطيني انسيابية أكثر. وبيجي لهالنقطتين كمان بعطيهم نفس الشي. هلا هيك البنطال صار عندي جاهز، وصار عندي سايزاته جاهزة من 36 ل 48. ممكن اني ضيف قروطة حسب ما بدي. هون أرض السحاب، هون بحط أرض للبنس، وهون بحط أرض للبنس. ممكن نضيف هون أرض، نضيف هون أرض مشان الجمع، هون أرض وهون أرض مشان سهولة الجمع. هلا هيك صفى عنا لوازم البنطال. هو الكمر، هو عبارة عن وعرض 10. هذا كمر النص. بصير بدي نضيف عن نضيف من فيه اللي هلا هون محيط الكمر وعرض الهي، بس بضل عندي مني إضافة لسان مع زيادة بضيف عليه 10 سنتي. وهيك بيكون جهز البنطلون. طبعا بده تكبير.